السلام عليكم الاخوان، جيناكم بهاد الكوزينة شي حاجة classe. المهم تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر تشوفوا ال finition كيفاش طلعت. المهم هنا راه حنا كراطينا الجليج اللي كان الاول يعني قديم. هنا ركبنا جليج متر وعشرين على 60، وكانوا بغاو يخليو هاد الرخامه ولكن تنادم معاهم الحال وبدلوها داروا كوزينه classe. المهم تبعوا معايا الفيديو. هنايا حنا بدينا في الاشغال ديال ال pose ديال الرخام. مول الكوزينة راه حاط الصنادق ديالو، خدمة نقية. المهم هنا راه كنبوزيو خدمة نقية مع المعلم نبيل ديما الجديد. المهم هنايا راه ال finition طلعت شي حاجة ناضيه، خدمة شوفراج شي حاجة ناضيه نقية اللي في تحت الرخامه. المهم داكشي ناضي كناضي. ديروا abonner، ديروا j'aime الخوت، وشكرا على المتابعة، وان شاء الله يوصلكم الجديد.